5 ديال انواع الحريق اللي غادي يخليوك تشكر صحتك. خامسا نبداو بالصداع العنقودي ميغرين كلاستر، ماشي الصداع النصفي اولا الشقيقه، هذا كيبقى دائما في جهه واحده. الشقيقه مره كتكون في اليمين مره في اليسار. زيد عليه الحرق كيكون مركز جهه العين، كيقول لك بحال داخل شي سفود في عيني. زيد عليها العين تقدر تولي حمراء ونيف كيتسد اولا حتى هو يبدا يسيل. الحرق كيبقى من 30 دقيقه حتى 3 سوايع ماكسيموم، معاك الشقيقه اللي كتبقى ايام ولكن صعيب بزاف، كاين اللي كيسميه صداع الانتحار. رابعا حصى الكلي، الناس اللي عندهم هذا المشكل مع كيبدا الحجر اللي في الكلى والرحله ديالو نحو الحالب كيبدا واحد الحريق اللي حاد على شكل امواج، لان الحالب كيحاول يخرج ديك الحجره ولكن تخيلوا معايا انت باغي دوز الفيل من بكار. ثالثا ضروري ما كنا غادي نهضروا على الولاده في هذه اللائحه. كل سيده كتشكى من الم في شكل غالبا كيجي مع الانقباضات قبل واثناء الولاده، زائد الحريق في اسفل الظهر. كل وجع كيجي مع حياه جديده الله يسمح لنا منها. ثانيا الم مثلث التوائم، هذا واحد لونير كيعطي 3 ديال الفروع في الوجه اللي كتنقل المعلومات الحسيه والاحساسيه بحال تغيرات الحراره. الالتهاب ديال هذا العصب كيدير واحد الالم محيطي مبرح في الوجه، مجرد انك دير شي حاجه اللي عاديه كانك تمضغ اولا تهضر اولا غير شي شويه ديال الريح يقيسك ليك الوجه ديالك، يمكن لك تحس بها بحال شي صعقه كهربائيه. اولا متلازمه الالم الاقليمي المعقد اولا سندروم لا دولور ريجونال كومبلكس، الم مستمر ومبرح ناتج على الاصابه ديال الاعصاب المحيطه بشي بلاصه تحتي عليها او ترستي فيها. مثلا وجع كيبقى معك بحال الفصول اللي كتمر وترجع، كتذكرنا باللحظات الخاليه من الالم. كل وجع كيعلمنا شي حاجه على الحياه، الصبر والامتنان، لذلك ما نساوش نعيشوا كل يوم بالقيمه ديالو. وما تنساوش تتابعونا لان دائما كاينه معلومه في سبيطار الحومه.